الله الله. الله عليك. اني عدنان، قبل لا استضيفك بهاي الجلسة سويت فد اعداد خاص، اكو قصيدة كاتبها غزل انت الولد، هسه ما ادري لك هي القصيدة على قصة حب ما ادري شنو، هسه هي يمكن لك وانت شمرتها على واحد بالكليه، ما ادري بعد. المهم انت سولف لنا هاي السالفه، شنو قصتها والقصيده اذا تحضرك. والله انا اقول لك، اللي صاحب الجامعة راسلني، قال انا هاي البنية وعنده علاقة وياها، بس هي يقول العلاقة من طرف واحد. يعني من طرف هو؟ اي. تدري هي لو لا؟ يقول تدري هي، انا محلها بس هي مغلسه عني. فقال لي اريد اخوي يسوي لي قصيده، قلت له ان شاء الله تبشر، فسويت له قصيده. شو تقول قصيدة؟ القصيدة تقول: مطعون بغرام الشوق مو بالسيف، او مطعون الغرام بموته ما يرفس. حبيتك نعم واعترف ما ناسيك، يا خايب تعب قلبه شوكت بيه تحس. الله الله الله. شاريك بدمع سابق عيون البير، وتجافين بهجر وقبال عين تنس. ليش؟ تصد عنا من اسلم هي مال دروب. مال دروب. ما اعرفك صديقي وياي لو مندس. اي والله. وضعك مو نظام اليوم، قلش بيك. قلش بيك. اشو متغير وما ينسمع لك حس. الله الله الله. عشرتك ميل ساعة ولا صفالة براي، لا الله. كضل ضوى ولا ردت. الله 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 الله. عمر شمعة بغيابك هيك عمر يذوب، وجنابك ما مفكر بيا ومغلس. خوش. عشاق ايش كثر ما داير لهم بال، تاجر بالعشق بس يمك مفلس. الله اكبر. يا خايب ليش هيك القطع ما يراد؟ ما يراد. خبث عندك بقلبك لو البيك مرس. اي والله. راح اصبر واشوف انا اخرتها وياك، يوسف من زليخة ولا حسب يعرف. الله الله الله. الله. بس أنا يمكن هاي اقول لك هيك يعني. لا لا. لو تخاف. لا يا اخوي. عدنان، مرات الانسان يعني او الشاعر خلينا نقول، يعني مرات يعيد القصيدة مالته او يعيد الهوسه مالته، ليش يتهمونه انه ما عنده شيء او خلص شعر؟ وهذا الاتهام هو انت متوجه لك طبعا. والله ابو علي، الظروف نوبات تحكم. انا صحيح ابتعدت عن الوسط الشعري فترة ظروف، ولكن عن الشعر ما ابتعدت. انا اكتب شعر مستمر.